Donc toujours dans les axes de la machine, كما قلت لكم عندنا x و y و z. x pour un chariot longitudinal كيتسمى دائما x دائما في لي ماشين سواء كوموند نيميريك سواء كونفونسيونيل. الاكس لو شاريو لونجيتيدينال هو اللي طويل باش ما تبقاوش تلفوا. شاريو لونجيتيدينال لا لونغور جايه من لونغور يعني طويل هو او اكس اللي هو كيبان لكم هنا شاريو لونجيتيدينال. وعندنا او y سي ان شاريو ترانسفيرسال. او y شاريو ترانسفيرسال. وعندنا او زد هو ديال لابروش كيتسمى شاريو فيرتيكال. دونك او زد كيتسمى شاريو فيرتيكال. دونك لي زاكس دو روتاسيون دو لابروش اي لاكس زد يعني لاكس دو روتاسيون ديال لابروش كيكون دائما هو الزد. سي لاكس دو روتاسيون ديال لي زوتي. لاكس زد اي اوسي لاكس دو ديبلاسمون فيرتيكال. L'axe X est perpendiculaire à l'axe Z, donc l'axe X est perpendiculaire à l'axe Z, déplacement longitudinal. L'axe Y est perpendiculaire à l'axe X et l'axe Z, qui est l'axe de déplacement transversal. يعني c'est L شاريو longitudinal ولا l'axe de transversal يعني هذا شاريو كيتسمى شاريو longitudinal شاريو vertical au Z وشاريو transversal au Y. دونك هادو حتى هما خاصهم يتكتبوا. دونك لا بيس. دونك هنا لا بيس نشوفوا كاع لي زوبيراسيون. عندنا لا بيس هنا بروت الا شفتوها كيفاش دايره بروت وها هي لا بيس ايزيني. دونك شوفوا هذا هما لي زوبيراسيون كامل اللي يقدر يدير لنا الفريزاج. دونك هنايا من لا بيس اللي وحده بروت كتعطينا اون بيس اللي هي ايزيني. غنمشيو دابا لي زوتي ديالنا. لي زوتي ديالنا لي تيب ديال لي زوتي بحالهم بحال الطورناج سويفون. هاد لي تيب ديال لي زوتي كناخدهم سويفون لا ماتيير ديالهم. دونك جو بونس راني شرحت لكم لي كونديسيون دو كوب. دابا غتشوفوا هنايا راه بحال السنان هنايا عندنا ها هما لي السنان اللي قلت لكم ديجا اون ار اس سنان هشاش ما قاصحينش بزاف. ها هما السنان اللي قاصحين تبارك الله هادو قاصحين بحال هادو بحال هادو قاصحين. دونك هنا لي زاسيي اون اسي ولا لي فريز اون اسي رابيد سبيسيو كيتسموا ار اس هي رابيد سبيسيو. لي زاسيي رابيد لي زاسيي رابيد سبيسيو. هاد لي زاسيي سو سون دي فيبلومون اليي من واحد لاسي اللي هو ماشي قاصح بزاف. كيتخدم لينا كيتستعملوا لينا حتى هما بزاف في الفريزاج. كيستعملوا الا بغينا نخدموا واحد الالومنيوم ولا ليطون ولا حتى الا بغينا نخدموا لي زاسيي حتى هما الا بغينا نخدموا واحد لا ماتيير حتى هي بحالهم. ولكن حاجه وحده هاد لي زاسيي هادو نوطي هاد القضيه هادي براتيكمون نوطيوها حيت تري امبورطون. شي ملي كتشوفوا هادو راه بحال هكا دايرين في لا رياليتي ديالهم. ملي كتشوفوهم لا غام دو فيتاس ديالهم ما كيكونش كبيره. لا غام دو فيتاس دائما كتكون قليله بزاف. وسميتو لافونس باش خدامين قليل بزاف سينو غيتحرك هذا غيتهرس بالزربه. دونك هادو راه بالزربه كيتهرسوا ولا كيتحركوا. دونك هنا لي زاسي ابلاكيت اون كاربير اموفيبل. هادو سو سون دي زاسيي لي ترودور سبيسيال كيكونوا لي بلاكيت ديالهم عندهم واحد الفيكساسيون الفيز ديال الفيكساسيون كنحيدو البلاكيته كنركبوها. وهاد لي زاسي كيخدموا لينا لي بيس اللي هما فيبلومون اليي ولا فورتومون اليي وبواحد لا غام ديال الفيتاس كبيره وواحد الباس بروفوندور دو باس ولافونس مزيانه. يعني هادو كيتستعملوا بزاف كيتستعملوا بزاف واخا غاليين كيتستعملوا بزاف ولكن كيعطيو واحد الفينيسيون كبيره بزاف. هنا بحال هادي هاد بلاكيت اون كاربي برازي بحال هادي. الحاجه الوحيده اللي هو لا ديفيرونس بان هاد البلاكيته هادي عندها واحد الفيس ديال الفيكساسيون ديالها. فيس كنحيدو الفيس كتحيد البلاكيته هادي مسوديه تو سامبلومون. البلاكيته هنا مسوديه يعني هادي بريفيري هادي تخدم بزاف وهادي اللي كتخدم بزاف حيت هادي الا تهرسات ولا تكالت واحد لابارتي خاصك تحيدها وتمشي تافيتيها ولا تحيدها كيفاش غتسوديها وتقلبها. اما هنا اين فوا تكال هادي ولا تحرق ولا صات ابيمه صافي ما بقاتش خدامه كنحيدوها وكنقلبوها الا مشات عاوتاني كنحيدوها كامله وكنجيبو بلاكيت اخرى وكنركبوها. دونك دابا لي كاركتيرستيك ديال لي زوتي. لي كاركتيرستيك ديال لي زوتي كيف كتشوفوا هنايا في هذا لو شيما هذا عندنا لا طاي عندنا لا فورم عندنا لا فورم ديالنا عندنا بزاف ديال لي كاركتيرستيك ماشي غير لا طاي ولا فورم. عندنا لا تيب لي تيب ديال لي دونتور اي انسي دو سويت. دونك لا طاي هو اللي تري امبورطون هنايا ولا فورم ديالنا. suivant le nombre d'arrêts tranchants pardon il existe